شو شيل اغراضك بس، تعال شوي. ما رجعتني. ما بعرف. ايه؟ ما بعرف. بس بصير اعرفكم عادي، مش مشكلة. ايش كنت بدي اسالكم قبل شوي، بس خليني اتذكر. Wait, it's a dare? Yeah. Chill, chill. It's a dare. شو dare؟ لا لا مو dare، ما في dare. شو استني بتعرف وحياة ماما انا ما بتقوم هلا. شو اسمي رح اضحك انا قد امك. روح جيب لي بيبسي جديد وقوم والله. والله. طب اعطيني سندويش، اعطيني سندويش. بس بدي اجرب البطاطا قبل ما اشتريها. Sorry، بعرفك انا. ايه؟ بعرفك انا. لا بس بدي اشوف كيف وضع البطاطا زاكي ولا لا. انا جوعان والله. مصطفى انا جوعان والله كثير، فقلت عندك شيبس ممكن اخذه منك. بدك؟ Do I know you? مين؟ واحد بده بيتزا. بس هيك؟ مش موافق. لو سمحت. لا ما بصير هيك، عيب عليك. كيف؟ ليش هيك بس تيجي؟ عفوا. مين انت؟ انت مين؟ انت مين؟ انا جاي عند الشاب، هاي البيتزا تبعتك؟ حمدان، انا وياك معنا. طيب. فيش بيتزا. هو في بيتزا هي. فيش بيتزا. هي ها. ايش هالخوات عمار؟ ايش بالنسبة؟ هاي الي خلص. إيه؟ عشان وقعت على الارض امسكها. بدي كمان واحدة. فيش خوات مين؟ بيتزا تبعتي يا حبيبي. كنا نعرفها بس هيك. عم بحاول، I can't، مش فاهم. كيف تعرف يعني كيف؟ عبد القادر لو سمحت الله يخليك اعطيني بيتزا عشان اروح، مشان ربك. روح لحالك. بدي اروح مع البيتزا. الله. اسمعي بتجيب بطاطا لو سمحتي. ليش عم تضحكوا؟ وين بطاطا؟ وين بتجيب بطاطا؟ مين انت؟ طب قومي هلا جيب بطاطا. مين انت؟ ليش صرخي؟ ليش صرخي؟ صرخ اعلى اذا ما كنت. ما انت ما ليش ما تقومي انت؟ لا لا روحي جيبي لي او خلصي. انا اروح كمان؟ ايه؟ لا انت خليكي. إذا هلا بتقولي ما بتقولي مين انت رح اصرخ صوت، اقسم بالله لاجيب الشرطة عليك. جيبيهم. مرحبا، بدي اسالك وين السينما؟ طب بسألك وين السينما؟ خليها معك. طب بدي سندويشة. اقلب وجهك لو سمحت. بدي سندويشة. اقلب وجهك رح نادي لك security. طيب ليش معصبة؟ حبيب قلبي. صحتين وهنا. حبيب قلبي، بقدر اخذ معي هاي على البيت؟ والنودلز بدك اياه؟ خذ كلها. خذ صحتين وعافية، روح نطلع، شيل شيل بس ما في شوك زيادة. السلام عليكم. السلام. يا الله، ايش في زاكي؟ مسكين. ايه؟ بس عفوا شو جاي عادي؟ ايه؟ جوعان جوعان. تعرفون السينما صحيح؟ نعم. تعرفون السينما؟ شو؟ السينما السينما. كل كل يا زلمه تفضل. ايوه زمان بدي اكل. قديش قديش شو الطريقه اللي جاي؟ شو مالك؟ شو الطريقه اللي جاي؟ يا زلمه خليني اكل هسه يا زلمه. شو مالك؟ دقيقة دقيقة. بس شو الطريقه اللي جاي فيها؟ اي طريقه؟ لا جاي اسمع هيك كثير جوعان، بالله عليك يا زلمه. ما بدك؟ طب خلاص روح اقعد هناك ونحن بنكمل. والله. انت ما عندك مانع صح؟ لا عندي مانع. ليه؟ شو لا على فكره؟ زلمه عادي. خالته وين صار نايك؟ محل نايك. والله يا حبيبي جيت على الشخص الغلط. طب خلاص اعطيني رضاعة البنت. خلاص ليش؟ اعطيني اياها خلاص، ما عرفتي انت وين. يلا. بدي اسالك وين السينما؟ فوق، بس ليش اجت قعدت؟ كيف؟ ليش اجت قعدت؟ ايش في؟ بدي اسالك وين السينما؟ طب قوم من هون لو سمحت. ليه؟ هيك قوم من هون. يلا. بدك تحكي لي وين السينما؟ لا ما بدي احكي لك وين السينما، بلاش اجيب ال security هلا. يلا لو سمحت. طب خليني بس اخر لقمة، اخر لقمة. يلا اخر لقمة. بدي تكون كبيرة. خلص يلا. بمزح معك، لا تعصبني. في كاميرا خفية هناك. أنا YouTube channel تبعك، في كاميرا خفية هناك. طلع طلع طلع. معك كاميرا خفية، كاميرا خفية. بمزح معك والله. في كاميرا خفية هناك. خليني اشتري لك واحد ثاني. احنا عندنا YouTube channel بننزل فيه pranks. لا بمزح معك، كاميرا خفية، كاميرا خفية.